اليوم نسمع أنه أكو الصور طالب في كلية الفنون الجميلة يؤخذ ويخطف ويقتل. عصابات الجريمة تخطف هذا وتقتله والله لأجل سرح شعره، تخطف هذا وتقتله لأجل لابس. وين احنا عايشين؟ شريعة الغاب؟ كيف تتجرؤون على النفس الإنسانية وتزهقوها بكل بساطة؟ كيف يرمى بالشارع؟ ليش؟ احنا اليوم من منبر الحسين صلوات الله وسلامه عليه ترفضون هذه الأعمال لو تقبلون بيها؟ ها؟ اللي واقفين برا دا يوصل لك الصوت، شو ارفع لي ايدك، هذا يوصل. قابلين بهذه الأعمال لو رافضيها؟ تضيعون انتصارات الجيش لو تحافظون عليها؟ صلوا على محمد وآل محمد استعدادا لذلك. اللهم صل على محمد وآل محمد. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: subscribe، like، comment، favorite.